ومن فضائل المدينة أنها حبيبة المحبوب صلى الله عليه وسلم بأبي هو وأمي عليه الصلاة والسلام، الذي كان يقول: اللهم حبب إلينا المدينة كحبنا مكة وشد، متفق عليه. فهي داره ومهاجره، فيها نصب محرابه ورفع منبره، وفيها مضجعه ومنها مبعثه. مهاجر المصطفى الهادي ومضجعه وموئل الأسد، إن أنف الوطيس حمي. بلدة محبوبة السكنى، طيبة المثوى، سكنها مع الإيمان شرف سابغ، واستيطانها مع العقيدة الصحيحة والتقوى عز شامخ. فيا هناء ساكنيها، ويا سعادة قاطنيها، ويا بشرى مجاوريها وزائريها. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قدم من سفر ونظر إلى جدرانها ودوحاتها ودرجاتها، أوضع راحلته وحرك دابته واستحثها وأسرع بها حبا في المدينة، حبا في المدينة. فإذا أشرف عليها قال: هذه طابة وهذا أحد، جبل يحبنا ونحبه. أيها المسلمون، وفي سكناها من البركة ما يستحقر دونها كل رغد ورخاء. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يأتي على الناس زمان يدعو الرجل ابن عمه وقريبه هلم إلى الرخاء، هلم إلى الرخاء، والمدينة خير لهم لو كانوا يعلمون، والمدينة خير لهم لو كانوا يعلمون. أخرجه مسلم. أيا ساكني أكناف طيبة حسبكم من السعي للعلياء جيرة أحمدي، فمن يبتغي عنها بلادا وإن سمت لأمر من الدنيا فليس بمهتدي.